السلام عليكم ورحمة الله. كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير وصحة جيدة إن شاء الله. اليوم غادي نديرو البارتي الرابعة إن شاء الله في لا كوسمولوجي ونبداو على بركة الله. غادي نبداو بلا théorie de l'isostasie. On appelle théorie de l'isostasie les différentes hypothèses qui interprètent les compensations en profondeur des reliefs superficiels. La croûte qui flotte logiquement sur le SIMA du manteau épice sous les continents que sous les océans. قالك كتسمى نظرية التوازن، يعني لا تيوري دو ليزازي هي نظرية التوازن. دوك الفرضيات المختلفة اللي كتفسر لنا التعويض في عمق التضاريس السطحية، وكتكون القشرة اللي كتطفو لنا منطقيا على الرداء SEMA. هذا SEMA هو واحد إليمون شيميك اكثر سمكا تحت القارات منها تحت المحيطات، يعني ديك اللي كتكون تحت القارات، ديك القشره اللي كتكون تحت القارات كتكون اكثر سمكا من ديك اللي كتكون تحت المحيطات. L'équilibre isostatique qui s'établit entre la croûte et le manteau peut être détruit de façon plus ou moins progressive par des phénomènes superficielle, érosion, sédimentation, glaciation qui se traduisent par des migrations de masse légère et entraînent des mouvements verticaux de remise en place compensation isostatique. قالك يمكن هذاك التوازن الهيدروستاتيك يتدمر لينا. هذاك التوازن الهيدروستاتيك اللي كينشأ لنا ما بين القشرة والرداء يمكن ليه يتدمر تدريجيا بشكل او باخر من خلال دوك الظواهر السطحيه بحال التآكل والترسب والتجلد ولا اسمها الغلاسياسيون، مما يؤدي الى هجرات الكتل الخفيفه ويؤدي الى حركات عموديه للتسليم في المكان يعني التكامل كيتسمى بالتكامل التوازني. يعني في اي لحظه داك التوازن اللي كيكون في لاكروت والقشره، يعني في لاكروت زعما هي القشره ما بين الرداء يمكن ليه يتدمر في اي وقت. علاش؟ حيتاش كيكون عندنا بعض الظواهر الطبيعيه بحال ليغوزيون زعما التآكل والسيديمونطاسيون الترسب الغلاسياسيون التجلد وكيؤدي لدوك زعما دوك الكتل الخفيفه، يعني دوك اللي كيكون الوزن ديالهم خفيف كيهاجروا ياك، وتما كيكون واحد الاختلال في التوازن. Plusieurs modèles géophysiques peuvent expliquer cette compensation isostatique. Deux modèles sont situés: modèle de Pratt et modèle دايري. قالك كاين جوج نماذج جيوفيزيائيه كتعبر لنا على هاد الكومبونساسيون ايزوستاتيك ولا هاد التكامل التوازني. النموذج الاول اللي هو موديل دو Pratt. Des masses situées au-dessus de la surface de compensation sont considérées comme des prismes de hauteur et de densité variable, ceci pour satisfaire à la condition qu'elles deviennent à leur base exercer une pression constante. شنو كيقول لنا هذا الموديل دو برات؟ قال لك دوك الكتل اللي كتكون لينا فوق سطح التكامل فوق سطح التكامل يمكن لينا نعتبروهم بحال دي بريزم هو المنشور، بحال نعتبرهم بحال منشورات عندهم ارتفاعات وكثافات مختلفه. سوسي بور ساتيسفير شنو زعما من علاش زعما قال لك من اجل تلبيه الشرط التي يجب عليها في قاعدتها، وباش يكون عندها واحد الضغط اللي هو كونستانت، واحد الضغط اللي هو ثابت، يعني ما يتغيرش الضغط ديالها. وكان عندنا موديل دايري. au-dessus de la surface de la compensation deux couches de densité différentes existent: une couche légère superficielle, une couche dense plus profonde. La proportion de la couche légère qui tombe au maximum sous les montagnes et minimum sous les océans. هنا شنو قال لنا هذا سميتو هذا النموذج هذا؟ قال لك فوق سطح التكامل كاين عندنا جوج طبقات عندهم كثافه مختلفه. كاينه طبقه سطحيه خفيفه وطبقه كثيفه اعمق، يعني كتكون من جوج ديال الطبقات وكل طبقه عندها دونسيتي مختلفه على الاخرى. نسبه الطبقه الخفيفه
تتميل الى الحد الاقصى من تحت الجبال، وهي الحد الادنى تحت المحيطات. يعني الكثافه اللي كتكون عندها فوق الجبال ماشي هي اللي كتكون تحت المحيطات، يعني عندها كثافات مختلفه. غادي نشوفوا زعما داك النموذج، يعني الشكل ديالو كيفاش داير ان شاء الله. اذا كما قلنا هو موديل دو برات، فيه دي دونسيتي متقاربين ولكن فاريابل، يعني بحال 2.67 في هنا 2.62 و 2.57، يعني كيكونوا مختلفين. اما بالنسبه للموديل الدايري كيكونوا عندنا غير جوج ديال لي دونسيتي وكيكونوا مختلفين. لا دونسيتي الاولى فيها 2.67، لا دونسيتي الثانيه فيها 3.2، وهذا هو زعما هذه اللي زعما اللي كتيفه زعما كتكون خفيفه، وهذه لا كوش زعما اللي خفيفه كتكون الفوق ولا دونسيتي ديالها 2.67، لا دونسيتي ولا لا كوش اللي زعما ثقيله كتكون بلي بروفوند، يعني كتكون في التحت وكتكون الكثافه ديالها كبيره. دابا غادي نمشيو للغراديون جيوتيرميك دو لا تير. سمحوا لي بعد على التخربيقات اللي كاينين في هذه الصفحه هذه. المهم le gradient géothermique haute température au voisinage de la surface à la valeur de 30 degrés par kilomètre, elle peut prendre des valeurs plus élevées dans les zones de flux anormal بحال les régions volcaniques rift marge active. Il admet que l'origine de flux thermique doit être recherchée dans la radioactivité de la croûte et du manteau supérieur. شنو هو هذا الغراديون جيوتيرميك؟ هو التدرج الحراري الارضي للارض. وقال لك كتب له قيمه التدرج الحراري او درجه الحراره بالقرب من سطح من السطح 30 درجه مئويه لكل كيلومتر. يعني كل ما هبطنا 1 كيلومتر كتزاد درجه الحراره ب 30 دوغري. يعقلوا عليها مزيان، كل ما هبطنا بواحد كيلومتر البروفوندور كتزاد لينا درجه الحراره ب 30 دوغري. ويمكن أن تأخذ قيما أعلى من مناطق تدفق غير طبيعي، بحال المناطق اللي فيها لي فولكان. شي حاجه اللي هي طبيعيه لانه بلاصه فين كيكونوا لي فولكان درجه الحراره كتزاد فيها بزاف، ولي غيفت ولي مارش اكتيف الهوامش النشطه. بالنسبه لهنايا الى admis que l'origine du flux géothermique doit être recherchée dans les radioactivités de la croûte et du manteau supérieur. قالك من المقبول أنه يجب البحث عن أصل التدفق الحراري الأرضي في النشاط الإشعاعي للقشرة والغطاء العلوي. نمشيو دابا La Lune est l'objet céleste le plus proche de la Terre. La Lune est l'objet le plus brillant du ciel nocturne. Il n'émet pas de la lumière mais réfléchit celle du soleil. قال لك القمر هو اقرب جسم سماوي الى الارض، والقمر هو ألمع جسم في السماء المظلمه، يعني هو اللي كيبان لينا بزاف بوضوح في الليل مثلا فاش غيكون الظلام، واللي كيبان لينا بواحد الصوره واضحه، يعني كيكون لامع. وقال لك هو ما كينبعثش منه الضوء، ولكن كيعكس الضوء ديال الشمس. يعني الضوء اللي سميتو كيعكس هنايا الضوء ديال الشمس، اما هو ما فيش لا لوميير. L'origine de la Lune. On ne sait pas exactement comment s'est formée la Lune. Il se peut qu'il soit né à côté de la Terre ou il soit venu d'ailleurs et a été attiré par la gravité de la Terre, mais l'hypothèse la plus probable est celle d'une collision d'un corps céleste se déplaçant à grande vitesse aurait heurté la jeune Terre. Des matériaux fondus venus des deux corps auraient été mis en orbite autour de la Terre, donnant naissance à la Lune. قال لي باش نعرفوا الاصل ديال لا لون، قال لك ما كنعرفوش سميتو بالضبط كيفاش تشكل لنا القمر. يقدر يكون تولد لينا بالجانب ديال الارض، او لا جا لينا من مكان اخر والجاذبيه ديال الارض جذباتو، ولكن هاد الفرضيات كلهم خاطئين، حيتاش كاينين كون مثلا قلنا هاد الفرضيه صحيحه ديال ان الارض هي اللي جذبت القمر، راه كاينين دوطخ بلانيت اللي عندهم الجاذبيه اكبر من الارض. يعني يقدر مثلا ساتورن يقدر يجذب نيت هاد لا لون هادي ويكون هو القمر ديالها، يعني هاد الفرضيه خاطئه. وقال لك
الفريق ديال الاكثر احتمالا زعما اللي زعما اللي اعتمدوها زعما وقالوا بلي هي صحيحه هي التصادم. هي تصادم جرم سماوي كيتحرك بواحد السرعه عاليه وضرب لينا الارض، يعني ضرب لينا الارض، ودوك المواد المنصهره من الجسمين وضعت في مدار حول الارض مما ادى الى ولاده القمر. يعني باللي جا واحد الجسم بواحد السرعه اللي كبيره بزاف وضرب لينا الارض، وداك دوك المواد اللي تحيدوا من سميتو من داك الاصطدام اللي نتجنا من داك الاصطدام هما اللي ادوا الى تكون القمر. L'orbite de la Lune autour de la Terre n'est pas circulaire. La distance entre la Terre et son satellite varie. La plus courte distance est de 363 km. La plus grande, la plus longueur de 405 km. قال لك المدار ديال اللي كيتبع لا لين في الدوران ديالهم حول الارض ما كيكونش سيركولير، يعني ما كيكونش دائري، والمسافه ما بين الارض والقمر ديالها اللي هو القمر كتغير. وقال لك المسافه اللي صغيره ما بين الارض ولالين هي 363300 كيلومتر، والمسافه اللي طويله هي 405500 كيلومتر. هي المسافه اللي طويله ما بين لالين والارض. غادي نشوفو دابا l'éclipse de la lune. Une éclipse se produit quand la pleine lune traverse l'ombre de la Terre. La Terre empêche alors la lumière du soleil atteindre directement la lune. Sa face s'obscure ou se réduit à un disque rouge. قالك كيكون لينا بعدا l'éclipse de la lune هو خسوف القمر. وكيفاش كيحدث لنا نعرفوا يحدث خسوف القمر عندما يمر البدر، يعني لا بلان لون كيتسمى البدر. يحدث الخسوف عندما يمر البدر من خلال ظل الارض، والارض كتمنع لنا ضوء الشمس من الوصول الى القمر، من الوصول مباشره الى القمر، وداك الوجه ديالها كيولي زعما غامق، يعني كيولي مظلم ما كيبانش لينا وكيتقلص اولا كيتقلص لنا الى قرص احمر. كيفاش دابا حتى كيحدث لنا القمر ملي هداك مثلا كيكون عندنا القمر هنا ياك، كتكون عندنا الارض هنا والشمس هنا، سولاي تير لين، يعني بحال قلتي دابا هما جاو لينا في نفس لا لين، وهذا الضوء اللي غيجينا من الشمس باش يوصل لنا القمر راه الارض كتغطيه، يعني ما كيوصلش ليها الضوء، وبالتالي كيولي فاش كيبان لنا الخسوف، فاش كيقول لنا راه كاين الخسوف كيبان لنا احمر، لا لين كتبان لنا حمراء بزاف، يعني غير هذا شويه كوك اللي كيوصل هنا كيدور عليها وكيولي بحال واحد القرص احمر، يعني كيولي كله كنشوفو حنا باللون الاحمر. اللي عمرو شاف الخسوف، يعني ملي كيكون لينا السولاي تيغ ولا لين في لا ميم لين دونك راه كيكون عندنا الخسوف. هو كما قلت لكم هي عندنا السولاي الارض والقمر، يعني كيكونوا لينا في لا لين في لا ميم لين، دونك دوك الاشعه اللي كتبعث لينا من الشمس هاد الارض ما كتخليهاش توصل لا لين، دونك كيكون عندنا هنايا في هاد الحاله بالضبط اكليبس توتال ديال لا لين، يعني كامله ما كتوصل له حتى جزء من الاشعه. وهنايا راه بحال هاد ملي كيدوزو بشويه، ملي كيدوز لومبر شويه راه كيكون واحد لا بارتي مضويه شويه. هنا قال لك لا لين peut mettre 4 heures à traverser complètement l'ombre et le phénomène de la terre ياك. زعما قال لك هاد لا لين يمكن ليها تستغرق 4 ديال السوايع باش زعما تمر لينا، زعما باش تحيد من هنايا، زعما باش تمر من لومبر ومن الظلام والظل ديال لاطير، يعني 4 السوايع هذا باش تمر من هنايا بالضبط باش توصل لهاد المرحله هذه. وشنو باقي؟ صافي هادشي اللي كاين هنايا. المهم غير عقلوا متى كيكون الخسوف ملي كيكون لينا السولاي الارض ولا لين في لا ميم لين، يعني كيشكلوا واحد خط، يعني جايين في الميم لين. دابا غادي نشوفوا لي ماغي دو فوا
2 fois par jour, la mer monte et descend, tandis que la surface de la Terre est balayée par un bourrelet d'eau formé par l'attraction de la Lune. Les marées هما المد والجزر. قالك 2 مرات في اليوم كيرتفع علينا البحر وكينخفض بينما يحتاج سطح الأرض سلسلة من التلال المائية اللي هما بوغلي ضو اللي كتشكلها لنا جاذبية القمر. نقول لكم الجاذبية ديال القمر راه ماشي قوية، هي قوية غير باش تجذب لنا الماء فقط، اما باش تجذب شي جسم اخر عفوا راه امبوسيبل، حيت الجاذبيه ديالها قليله بزاف، ولكن يمكن ليه هذا القمر يجذب الماء فقط. داكشي علاش هو اللي كيتحكم لينا في المد والجزر ديال البحر. نشوفوا دابا لي ميكانيزم دي ماري. L'eau située sur le côté de la Terre le plus proche de la Lune ressent plus fortement l'attraction lunaire, tandis que de l'autre côté de la Terre, il est moins affecté. Deux bourreaux se forment et suivant la Lune alors qu'elle tourne autour de la Terre. قالك دابا غادي نعرفوا آلية المد والجزر. الماء على جانب الأرض الأقرب، يعني داك الجانب من الأرض اللي قريب للقمر كتسحبوا الجاذبيه ديال القمر بقوه كبيره بزاف. كما قلت لكم الجاذبيه ديال القمر بالامكان ديالها تجذب الماء فقط، وبينما يكون داك الجانب الاخر اللي ما قريبش لالين كيكون زعما اقل تاثيرا من ديك الجاذبيه، وكيتشكل لنا حبه من الماء دي بوغليدو وكتبع القمر وهو كيدور. مثلا دابا حنايا عندنا ها هي لاطير، شوفوا هنا عندنا هنايا لاطير وعندنا هنايا القمر راه كيدور حول لاطير ياك. دابا مثلا فاش كاين هنا يعني هاد الجاذبيه ديال هاد القمر راه تجذب كاع داك الماء اللي كاين هنايا ياك، وهاد الحبه من الماء ولا البوغليدلو المهم هنايا بعدا غادي يكون القوه ديال الجاذبيه كبيره بزاف وغادي تجذب لينا بزاف ديال الماء مقارنه بهذا الجانب الاخر اللي ما كاينش فيه لا لين، وهذه محد هذا القمر كيدور محد هذا البوغليدلو حتى هي كدور معاه هكا وهي داير والقمر داير مع زعما مع لاطير، هو كيجذب دوك المياه وهناك وهكا كيتشكلوا لينا المد والجزر. ها هو واحد الشيما اللي كيبين لينا شنو شرحت لكم قبيلات. وهنا عندنا لاطير وهنا عندنا القمر. قلنا في داك الجانب اللي كيكون فيه القمر قريب للارض راه كيكون لاتراكسيون لينير كتكون كبيره وكياتيغي لينا هذوك سميتهم داك الماء اللي كيكون لينا هنايا. شنو قال لنا هنا Le bourrelet se forme aussi de côté de la face la plus éloignée de la Terre où la forme de la gravité plus faible. قال لك هذيك البوغلي دلو راه ماشي كتشكل لنا غير في البلاصه اللي كاين فيها لاتراكسيون يعني الجاذبيه ديال القمر، يمكن لها تشكل لنا حتى زعما في لوطخ كوتي يعني في الجانب الاخر واخا تكون فيه الجاذبيه كتكون قليله ولكن راه كتشكل، ولكن البلاصه فين كتكون بزاف هي البلاصه فين كتكون قريبه للقمر. دابا لو فيف دزو اي لو مور دزو بالترجمه الحرفيه المياه الميته والمياه الحيه. à pleine lune et la nouvelle lune, le soleil, la terre et la lune sont alignés. Gravité du soleil et attraction de la lune se conjuguent pour donner les plus hautes marées hautes et les plus basses marées basses. On l'appelle le marée de vif دزو. غادي نقول لكم غير الحاجه اللي غتفهموها اللي زعما اللي امبورطونط باش تعرفوها هنايا. امتى غيكون عندنا لو فيف دزو وامتى غيكون عندنا لو مورتزو؟ ملي تكون عندك لا لين سولاي لا تير في ميم لين نفس الخط يعني اللي كيجيو هنا في نفس لا لين راه كتسمى لو فيف دزو. وملي كيكون عندنا بلا ما نقرا لكم هادشي ومن بعد المهم نقرا بعدا. Quand la lune est son premier et à son dernier quartier, le soleil est un angle droit avec la lune. La gravité du soleil neutralise partiellement l'attraction de la lune. C'est la mortzo. Les marées sont donc moins fortes. هنايا كيف امتى كيكون عندنا لو مورتزو؟ ملي كيكون عندنا مثلا هنايا كتكون عندنا هنايا لا تير وهنايا لا لين ما عرفت كيف كنرسم وهنايا السولاي
ياك. يعني بحال قلتي كيشكلوا لنا واحد الزاويه قائمه هما بثلاثه، ما كيكونوش في لا ميم لين بحال هنايا هما نشرح لكم باقي في واحد الشيما. كيشكلوا لنا زاويه قائمه كنهضروا على لو مورتزو، ملي كيكونوا اليني كنهضروا على لو فيفتزو. عقلوا عليهم. ها هما هنايا كما قلت لكم القمر، الشمس والقمر ولا طير، يعني كيكون لينا في لا ميم لين، كيشكل لنا خط واحد. شنو كيتسمى لو فيفتزو. ياك ها هي لو فيفتزو. وملي كيكون لينا القمر والارض والشمس مشكلين لينا زاويه قائمه كيتسمى لو مورتزو. عقلوا عليهم. ملي كيكون لينا يشكل لنا واحد لونغل دغوا راه مورتزو، ملي كيكونوا اليني راه فيفتزو. صافي سهله. D'abord, نشوفوا les phases de la lune. Comme la Terre, seule une moitié de la lune est toujours éclairée par le soleil, tandis que l'autre est plongée de l'obscurité. Lorsque la lune tourne autour de la Terre, sa forme semble changer car nous ne voyons qu'une portion de cette partie éclairée. Ce sont les phases de la lune. شنو قال لنا هنا؟ بحال قالك بحال الارض نيت غير واحد الجزء من القمر اللي كيبان لينا دائما مضوي لينا عن طريق الشمس، ياك. وبينما داك الجزء الاخر كيكون بلونجي، يعني زعما مغطى في سميتو في الظلام في لوبسكوريتي. قالك عندما يدور عندما يدور القمر حول الارض، داك سميتو يبدو ان شكله يتغير. علاش؟ لاننا زعما كيبان لنا الشكل ديالو كيتغير. علاش؟ حيت كنشوفوا غير الجزء المضوء اللي زعما مضوي، وما كنشوفوش داك الجزء الاخر اللي كيكون مظلم. داكشي علاش كيبان لنا الشكل ديالو كيتغير. راه كيبان لكم مره كيبان لنا داير غير هكا رقيق، مره كيكون المهم غير ما عرفتش كنرسم لكم. المهم راه كتشوفوا في السما كيفاش كيبان. وهادو قال لك هادو هما المراحل ديال القمر. celui-ci un cycle s'ils suivent un cycle nouvelle lune quand nous ne voyons pas la surface éclairée, pleine lune quand nous voyons toute la face éclairée, puis à nouveau nouvelle lune. قال لك هادشي كيتبع واحد الدوره. يعني القمر، المراحل ديال القمر كيكون على شكل دوره. كيكون عندنا نوفيلين اولا قمر جديد امتى؟ ملي ما كنشوفوش الا الجهه اللي مضويه في لا لين، تما كيتسمى نوفيلين. وشنو بلان لين ملي كنشوفوا القمر كامل وكيبان لينا اكلير، يعني في الاخر ديال الشهر كاع كيبان لك سميتو كيبان لينا القمر كله مضوي. اما في المراحل الاخرى في النص ديال الشهر داكشي كيبان لينا بحال هكا، ما كيبانش لينا كامل. ولكن في بلان لين كيبان لينا القمر كله هكا مضوي، راه كتشوفوا في الليل. ومن بعد كيجي عاوتاني قمر جديد مره اخرى، وهكا السيكل ديال يعني كيكون نوفيلين بلان لين نوفيلين بلان لين نوفيلين بلان لين هكا عيد. هادو هما المراحل ديال لا لين. هكا كنكون ساليت يعني البارتي الرابعه في لا كوسمولوجي. كنتمنى يا ربي نكون فدتكم ولو بشويه ان شاء الله يا ربي، واكيد غادي تفهموا. كنتمنى لكم النجاح والتوفيق كاملين يا ربي، وان شاء الله يقدر نتعطل شويه في لا فيديو اللي جايه حيتاش المهم قرب عندي لي زيكزام. المهم غنحاول ما امكن في اقرب وقت نحط لكم داكشي اللي بقى. يعني ما بقاش لنا بزاف، بقات لنا السولاي نعرفوا السولاي كيفاش تشكلات وسميتو والمراحل ديالها حتى هي، ونعرفوا دوك لي بلانيت زعما الاخرين بحال ميركور فينوس ومارس هما اللي بقاو لينا باش نكملوا الكوسمولوجي ان شاء الله. صافي هادشي اللي غنقول. كنتمنى لكم التوفيق يا ربي، والسلام عليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.